بسرعة كده في كلمتين وعجالة. في دور كحة دلوقتي المفروض ان هو منتشر. بيبقى بدايته في الاول بتبقى رشح او زكام، بعد كده بيقلب بكحة وممكن تبقى زي حساسية كده. لو الدور لسه في بداياته فاحنا بندي حاجة للحساسية. طبعا مع الدكتور اللي بتتابعه معاه بيشخص ويقيم الحالة. لكن لو انا مثلا في مكان مش متاح ان انا اروح للدكتور دلوقتي، ده الكلام اللي انا بوجه له او الناس اللي انا بوجه لها الكلام ده. بندي حاجة لحساسية الجيوب الأنفية زي التلفاست أو الليفو هيستام أو الليفوكتيفان، سواء بقى راس لحد كبير أو بالنسبة للأطفال الشرب. وبدي معاه حاجة مثلا مذيب وطارد للبلغم، لأن طالما كان فيه زكام بيبقى فيه بلغم. حاجات كتير بقى مع موسع شعب زي الميوكوفيلين والأولفنت والكلام ده. ولازم مع الدور المنتشر دلوقتي او في الغالب بنحتاج اذا كان فيروسي او بكتيري. فيروسي مش بحتاج الا ان مناعتي هي اللي تقوم، وفي البعض بيفضل ان يدي مثلا زوفيراكس معاه او حاجه. بس هو طبعا في الاغلب بيبقى انا بعتمد على مناعتي اكتر. بكتيري بقى او ما شابه بيبقى انا محتاج مضاد حيوي مناسب للطفل، زي السوبراكس، الزيثرون، السيفاكسين. كل دي حاجات بتبقى مناسبة اكتر للدور المنتشر دلوقتي. لو اتعاملت مع الدور في اوله على الزكام على انه زكام وقفلت عليه بأدوية الحساسية مع دواء الزكام زي الرينوكالم ال1 2 3 كونجستال، هيبقى الدور سريع، مش هدخل على الكحة والكلام ده. لو انا تهاونت شوية في الزكام بندخل على دور الكحة وبنتعامل زي ما انا قلت من شوية على الأدوية اللي احنا ممكن نستخدمها. لو في سخونة طبعا بستخدم السيتال او البرامول، مادة البراستامول يعني. لو السخونة بتنزل وتطلع كل شوية وبتبقى شديدة شوية، ممكن استخدم معاها مادة الايبوبروفين زي البروفين وحاجات كتير بقى، الدولو دي وهكذا. ممكن استخدمه بالتبادل مع البراستامول كل 4 ساعات مثلا. ماشي، حبيت بس انوه كده بسرعة على الدور لان في ناس بتسأل كتير. ما نقعدش زي ما بقول كالعادة اثبت لنفسي هي الكحة دي عبارة عن ايه، او الناس اللي بتسأل ده الدكتور كتب لنا مضاد يبقى هو يكتب مضاد ليه وهكذا. طبعا في اصل الكلام في اوله ان انا بتابع مع الطبيب بتاعي. الكلام اللي انا بوجهه للناس اللي مش متاح انها تروح لدكتور دلوقتي، او انها يعني لأي ظرف كان عايزين حاجة بسرعة لحد ما يشوفوا حد يقيم الحاجة. في حالات الحساسية الشديدة أو الالتهاب الشعبي بيحتاج المريض إنه ياخد بخاخات أو يعمل جلسات على حسب بقى اللي موجود إيه، بلغم وحساسية أو التهاب في الشعب الهوائية أو بلغم وكده، بيبقى الأوتروفنت مع البالميكورت وهكذا. معظم الناس بقت عارفة الجلسات بتتكون من ايه وكل حاجة منهم بتبقى بتستخدم لايه. صباحكم زي الفل. سلام.